ملي كنت ناعس حلمت واحد الحلم انني وليت من صحاب ذوي الاحتياجات الخاصه، وليت كنتمشى بالكروسه، واجهت بزاف ديال المشاكل اللي ما كنتش ضارب ليها حساب. عمرني كنت كنتخايل انها غتكون مشكل شي وانا على رجلي. عمر كان كيصحاب ليا بانه راه كاين شي انسان يقدر انه ما يطلعش للطريطوار، ولا يقدر انه ما يقدرش يهبط من الطريطوار. هذا بالنسبة ليا كان كيجيني حاجة عاديه. عشت نهار في حلمه ودوزت فيه بزاف، ووسط ديك الحلمة غادي تضربني الفيقه. الحلم ما صدقاش بصح، وغنعيش واحد النهار من صحاب ذوي الاحتياجات الخاصه، اللي نقدر نبارطاجي معكم بعض المشاكل اللي قدرت انني نواجههم في النهار ديالي. عجبتكم بزاف انني نبقى نجرب خدمات ونبارطاجيهم معكم، داكشي علاش في هذا الفيديو هذا تكمله السلسلة ديالنا ديال نجربوا خدمات ونديروا تجارب اجتماعية جديدة. في هذا الفيديو هذا عندنا تجربه اجتماعية au même temps غادي نخدموا فيها. فاللي كنتي اول مرة كتشوفني ما تنساش تهبط دير واحد like ودير معاك subscribe الا ما كنتيش مشترك في القناة. اليوم غادي نعيشوا نهار من صحاب ذوي الاحتياجات الخاصه، غنحاولوا نحسوا بهم ونبارطاجيو مشاكلهم مع الناس، كيف ما غادي نجربوا خدمة جديدة في اخر الفيديو. فتبعوا الفيديو حتى الاخر، ديروا abonner و like ومرحبا بكم. من اول لحظة خسرت فيها التحدي هذا لانني بوحدي في الدار وما نقدرش نهبط بالكروسه في هاد الدروج هادو، داكشي علاش هبطت حتى للزنقه عاد لونسيت التحدي وبديتو من الاول. نبداو التحدي ديالنا على بركة الله. هادو هما اللحظات الاولى فاش يلاه بديت كنتعلم نتمشى بالكروسه، حيت ما موالفش بطبيعة الحال، ويلاه كنجرب انني نتمشى بها. دابا يلاه كنتعلم نتمشى بها، صعيب والله تا صعيب واخا هكا. ومن اوائل التحديات اللي واجهت، ضربوا لي على الطريق كيفاش دايرة، بغيت نهبط غير الشانطي ما قديتش، ما لقيتش منين نهبط، خفت نطيح والدنيا مغيسه كيف ما كتشوفوا. التجارب الاولين ديالي في التحدي هذه كانت صعيبة واحد شوية، لانني ما كنتش كنعرف نتمشى مزيان بالكروسه، ما كنتش كنعرف نهبط بها في الطريطوار، كتجيني صعيبة، خصوصا الدنيا مغيسه ملي كنتمشى بها كاملة كتعمرني. بقيت على هذا الوضع هذا وبقيت غادي بها. فين غنمشي؟ غنمشي للبنك باش انني نتيري فلوس. هذا وضع عادي كاي مواطن، عندي فلوس في البنك، عندي carte guichet، خاصني نمشي نتيريهم، وانا خاصني فلوس ديك الساعة، donc مشيت ديك الكروسه باش انني نتيري الفلوس. وتما كانت الصدمة، لانني واجهت واحد المشكل اللي عمرني انتبهت ليه. هاي دابا حدا ال guichet ما قدرتش نجبد فلوس حيت بعيدة. ها كيفاش كانت كتبان ليا انايا بلاصة carte guichet بعيدة عليا باش انني نخشاها الا ما عاونتش برجلي ونطت من الكروسه، وانا كمعاق ما نقدرش انني نوض برجلي باش انني ندير ال carte guichet، زيادة على انني ما نقدرش نكتب الكود، فراه فلوسي ما نقدرش نجبدهم، ضروري شي واحد يعاونك باش تيري فلوسك. شوف شنو جاب لي الله، ولكن اللي كدوز حداك كيبقى يشوفك، ما عرفتش واش النظارات ديال بنادم اللي خايبين ولا انا غجاب لي الله، لا ما عرفتش. كتكون غادي كدوز حدا بنادم كتبدا تحس بالحقره ملي كيبدا يشوفوك، فهمتي؟ ما كدوز حدا زعما ماشي غادي عادي، انت في واحد الوضعية ديال الاعاقة، بنادم كيبقى يشوف واحد النظرات ديال فهمتي انت راه ماشي طبيعي. واللي دابا كنقلب نمشي في البلايص خاويين اللي ما فيهمش عباد الله باش نتجنب دوك الشوفات. تخيل معايا طريطوار ما كتقدرش تهبط فيه، هادي عمرني فكرت فيها زعما، ولكن تخيل معايا طريطوار ما كتقدرش تهبط منه، لا هبطتي من طريطوار غادي طيح، صعيبة بزاف. عمرني تخيلت راسي زعما نعيش التجربة هادي، صعيبة والله شي صعيبة، راه تقدر تبان لك ساهله، راه راكب وكتدفع بيدك، ولكن راه حيت عباد الله كيشوفك واحد تشوفك تحس بالحقره، كتبغي تزيد ما كاينش منين تهبط، في اي لحظة تقدر تطيح، كتمشي وسط الشانطي يدخلوا فيك الطوموبيلات، بلاصة الطريطوار نساه، ما عندك كي دير تمشي في الطريطوار حيت ما يمكنش، الطريطوار كامل محفر، الشانطي محفره، تبغي تهبط من الطريطوار مشكلة، تبغي تطلع من الطريطوار مشكلة، تتلاقى مع محسنين كيدفعوك. شكرا اخويا يحيى، اول واحد يضحك لي على بالك شافني مريح. صافي دورني اخويا الطيب، شو على هبطه. ما عرفتش واش لاحظتوا ولا لا، ولكن هاد le geste البسيط اللي دار هاد الدري يحيى دفعني قدر انه يرجع لي الضحكه، وحيت كنت حاقد وكندور غير في بلاصتي لانني ما بقيتش عارف اش ندير. جاني واحد الحاجة اللي غريبة عليا وبزاف د المشاكل اللي ما موالفهمش انا. geste صغير رجع لي الضحكه. وكواحد مواطن جربت انني واش عندي الحق نستافد من المواصلات العامة ولا لا؟ بمعنى اخر، واش نقدر نشد الطاكسي؟ في نظركم غيبغيو يوقفوا لي الطاكسيات؟ من هنا دابا غنشوفوا طاكسي، واش يبغي يوقف لينا طاكسي ولا ما يبغيش يوقف. شي ميكروس خدام، micro en marche. شوفوا الطاكسي دابا واش غيبغي يوقف ولا ما غيبغيش يوقف. هو طاكسي دابا جاي، غنشيرو ليه ونشوفوا واش غيوقف ولا ما غيوقفش. شوفوا واش خاوي. طاكسي. هنا الطاكسي الاول ما بغاش يوقف ليا، الثاني دار راسو ما شافنيش، الثالث كا هو كذلك غيدوز بحال ما شافنيش، الرابع غيشوفني غير شيرت الاخر كاع ما شيرت ليه مسكين، هو هاز بلاصة غيوقف ليا غيقول لي يلا مرحبا بك. الله يرحم ليه الوالدين، شافني شيرت غير على الطاكسي الاول فوقف ليا هنايا كيف ما تشوف. وقف ليا والله توقف ليا طاكسي، قال لي بشي صافي الله يحفظك. عند التجربة صدقات وقف لينا طاكسي. لا وقف، قال لي يلا. اللي كيخلي مول الطاكسي ما يبغيش يوقف لك هو كيفكر في ديك التمارين اللي غيضرب معاك. ملي غيوقف خاصو انه يهز لك الكروسه يحطها في المالل ويحطها الفوق، ويهزك انت يحطك في الطاكسي. وكذلك ملي بغى يهبطك خاصو انه يعاونك باش تهبط. فملي ما كيشوفش معاك شي واحد اللي غيدير معاك هذا الشيء ما كيبغيش هو زعما يهبط يعاونك، داكشي علاش كيدير راسو ما شافكش. اهلا، لقينا خدمة دابا، طلعني حطني الورده الصح، حطني خليني ندور. حنا لقينا خدمة دابا، حنا الدري بمجال المغرب، احنا مكملين التجربة ديالنا في ال marché كنبيعو مطيشه. دري صاحبي كان مشى يتقدى السلعة وخلى لي الطابلي ديالو، بقيت خدام فيها، وحنت كنت ملونسي التحدي غنكمل به وغنبيع به وغنخدم به حتى يقرب يأذن المغرب. مطيشه 100 ريال و100 ريال مطيشه. احنا خدامين غنحضروا للدري بما اذن المغرب، خلى لي الكروسه وخلى لي السلعة والصرف ديالو. دابا غنبداو نبيعو ونشريو، بقات واحد الساعة للمغرب غنبداو نبيعو ونشريو ونساليو الفيديو ديالنا. راه جربنا الطاكسي، جربنا بزاف د الحوايج، تجربه صراحة شوية قاصحة جاتني صعيبة ما نكذبش عليكم. 5:30 غنشوفو نديرو لها شنو. 4 دراهم 21، قول 22 درهم قال شي لعيبة دير 21 درهم، عطات 21 درهم و84، نقولها 21 درهم. ما بقى لي والو اذن دابا. جميل واحد البركة. انا الله يجيب لي الشفاء، اللي ما هو معوق الله يجيب لي الشفاء، واللي ما هو مريض الله يجيب لي الشفاء، واللي ما هو معود عليه الله يسهل عليه. يا ربي امين. وانتم ادعوا معنا الله يعفو علينا من هذه البلاد. هي الحصيلة، هي الحصيلة كيف ما شفتوا قرب يأذن ما بقى ليه والو دابا. اسمح لي بزاف خويا، لا ما غنسمحش لك، ها هو مول الكروسه. ساعة جوج سوايع ولا ما عرفت ساعة ونص وانا خدام ليه هنايا وانا معاق. مشي باربه جملة. مشي الباربه. احنا خوتي، ها هو دابا المغرب قرب يأذن ما بقى ليه والو، شي دقيقة سالينا من ال marché. الصرف اللي ربحنا من ال marché من الخضرة اللي بعنا. تجربه كانت زوينة صراحة وصعيبه، في الاول جاتني صعيبة ولكن المهم بل شوية بشوية فهمتي بديت نولف. دابا خفت نوض. رجلي كنحس بيهم منملين عليا، رجلي كنحس بيهم منملين عليا مع النهار كامل وانا بارك هنايا. بقيت صابر تا قال الله اكبر ديال المغرب وانا نوض مدردق. قلت لك يا خويا صراحة التجربة راه صعيبه، راه واخا نبان لكم الفيديو مونطيت وشوية كنضحك كذا، ولكن راه جاتني صعيبة. mais نوض حسيت برجلي نملوا عليا، ما عرفت ما نقدرش نوصف لكم داك الشعور، ولكن حسيت برجلي فهمتي واحد النعمة راه ما الا ما تحرمتيش منها ما تحسش بها الصراحة. وخدمنا ومشينا بغينا نشدو طاكسي، مشينا بغينا نشريو من ال guichet، دوزنا واحد التجربة اللي زوينة وبارطاجيتها معكم. تا ملي كتجي من ال marché خدام كدا، جبت الربيع، جبت معايا النعناع، جبت الباربا، جبت مطيشه، جبتو داكشي فابور، وزيد عليها تخلصت من ديك الخدمة اللي خدمت. كانت تجربه زوينة. ما تنساوناش بال like، subscribe، عطوني الاراء ديالكم في les commentaires، شي تجارب، شي خدمة بغيتو نجربها في الفيديو الجاي، مرحبا قولوا لي غير في les commentaires. الا وصلتي للحظة في هاد la vidéo هادي باش نعرفك انك وصلتي لهاد اللقطة هاديك، هبط les commentaires كتب لي الشلح 11، الشلح 11، باش غنعرف هذا هو ال mot de passe بيني وبينكم. الناس اللي وصلوا هنايا كتبوا لي في les commentaires، غنجاوب اي واحد كتب لي هاد اللعيبة هادي. تقدر تكتبها وتكتب موراها سؤال، تكتب موراها اي حاجة غنجاوبك عليها ان شاء الله.